السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة لمسات. اليوم حبيت نشارك معكم كيفاش ندير بركوكس كي نكون هكا مستعجلة. هذا بركوكس اكسبريس بالخف. حنشاركها معكم اليوم. واش نسحق في هذه الوصفة؟ نسحق بصلة تكون كبيرة مسكرفجة، نسحق طرف تاع دجاج، انا من الاحسن صدر، les épices نسحق فلفله حمراء، تابل دجاج، راس الحانوت spécial تاع بركوكس، ثوم مسكرفجه وثوم بودره والملح، فلفل كحل. في la cocotte تاعي حندير 2 مغارف زيت ومغرفه كبيرة تاع السمن. نحط داك الطرف تاع الدجاج نقليه مليح حتى يدي لون ذهبي. نزيد حبه تاع البصل تاعي، نزيد التوابل اللي قلت لك عليهم، ونزيد مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره، ونقليهم حوالي 10 دقائق هكذا، حتى الدجاج تاعنا يدخل له الطياب كما راكم تشوفوا. هنا نمرقو بماء حامي. ونزيد عود كرافس، اللي يحب الحار ثاني يزيد حبة حار. نخليه لاصوص تاعي طيب نص طياب. كي طابت معايا نحي كاع هذاك الكزبر باش نجي ونزيد البركوكس تاعي. هنا البركوكس تاعي نكون شللته بماء يكون حامي. كاين اللي يفور البركوكس، صح انا هنايا قلت لكم بلي وصفه تكون سريعة، باش ما نفوروش البركوكس ونعاودوه له كيما نديرو للطعام. لا، هنا نشمخوه بماء حامي، نغسلوه نصفوه ونديروه في المرقه تاعنا direct. هاو بعد ما طاب نحيت الدجاج تاعي وفتته، قطعت كزبر، دوك نوريه لكم في طبق التقديم. ها voilà، ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تنال اعجابكم ونكون مديت لكم فكرة. نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.